مشاهدينا الكرام، soyez les bienvenus اللي يبغوا الدبزات. اليوم مشعر ونجردها جفاف. اليوم نفرجها في روحها. واللي يبغوا يستشفوا، بغيت نقول لكم باللي كاين زوج صوالح يتصوتوا في الدنيا هذه. قاطعي لها رشيده، قاطعي لها من غادي. الكلب حاشاكم وحاشا قدركم واللي لسانها طويل. الحكمة هذه اليوم يبردوها، اليوم يبردوها، حيث قالت للاعبات انتم وجوهكم ماشي تاع بالون، انتم تاع كوزينه، مطبخ وزروديه، وقالتها هكا وهذا سمعتها بوذنيه هذو. بصح رشيده، منال، مروه، ساره وخيره وعيشه، اقتلهم وما تقولهمش بلاصتكم الكوزينة، حيث يبغوا التقليل والتسلقيع. الحكمة هذه كانت ناس ملاح نعرفها، هذه بنت الحاج قادر، بصح heureusement وللاسف الشديد ما غاديش تخرج على خير من الملعب هذا، غادي تخرج بكرع واحد ولا بذراع واحد.